إذا لم يعيش الإنسان حلاوة الإيمان فمن الصعب أن يدرك طعم مرارة الكفر، وبالتالي ينتقل من الإسلام إلى الإلحاد. يقول لك أنا ما فقدت شيء، عادي، كنت مسلم عادي مع الناس والحين صرت ملحد مبسوط. إيه عادي، ممكن يكون كلامه صح لأنه أصلا حقيقة ما عاش الإسلام. لكن دعه يعيش الإسلام حقا ويجرب لذة المناجاة الإلهية في آخر الليل حين لا يراه أحد، ودعه يدرك السمو الروحي والقلبي في السجود، في سجود الخلوات. ودعه يذوق، ثم قل له هل تدرك الآن مرارة الكفر أو لا؟ نعم، سيدرك تماما. ولذلك الرسول صلى الله عليه وسلم جمع بين أمرين في قضية ثلاث من كنا فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. ذكر أمرين متضادين وهي المحبة والكره، فقال أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. اجتماع محبة الله ورسوله مع كراهية الكفر، هذه أعظم وقاية. يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.